مرحبا، تعالوا ورجيكم شو ممكن تاكلوا بس ب30 درهم. دجاج محمر على الطريقة المكناسية، طبق بيجي معه الرز، البروكلي، البطاطا، la sauce، ومشهيتكم بوحدة دغميرة يا عيني بتطير ضبنات العقل. طبعا أول شي بدنا ندوقه هو الدجاج، فخلونا ندوقه سوا، بسم الله. هيك طبعا أول شي بتلاحظوه إنه هو مقرمش. خلونا هيك نجرب نغمسه بالصوص، okay، وبالدغميرة هيك حتى لو بدون خبز، وندوق، بسم الله. الحلو إنه الدجاج ماله ناشف، بالعادة بنلاقي الدجاج بيكون ناشف من جوا، بس هو أبدا ماله ناشف، وبتحسوه مستوي كتير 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 منيح. حبيت صراحة. هلا خلونا نعمل هيك، okay، بسم الله الرحمن الرحيم. بدي أدوق أنا بالدغميرة بس بدون خبز، خلونا نشوف كيف حيكون. كتير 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 طيبة، I like it. خلونا ندوق الرز كمان لنشوف كيف طعمه، okay، بسم الله. أكثر شي فينا نقوله على الرز إنه عال العال. بنصحكم تجوا لعند الشامي المغربي وتذوقوا الدجاج على الطريقة المكناسية عال العال، وصحتين وعافية.